انصار عم بضربه. شوفوا انصار عم بضربه يا مغامرين، والله عم بضربه بالسيارة. شوفوا شوفوا عم يضربه انصاري والله. شوف سكر سكر سكرت عليه، بس عليه؟ موجود جوا، هو موجود جوا والله العظيم. استنى استنى لأقفل السيارة قبل ما يطلع، بس قفلتها قفلتها. اسمر ليكو ليكو، تعال صوروا تعال. سلام ايها الابطال المغامرين، كيفكم؟ رجعنا لكم اليوم بمقطع جديد، معكم انصاري. كيف حالكم ايها المغامرين اصدقاء؟ شو بس السيارة تسكرت، تسكرت. فيا مغامرين اليوم رجعنا لكم من داخل مقبرة القزم الشيطاني، مثل ما بتعرفوا بالفيديو القادم كيف القزم سرق مننا الروبوت. اليوم ان شاء الله رح نعمل له كمين ونحاول نقدر نرجع هذا الروبوت. يا اخي نحن ما عاد بدنا منه شيء، ما عدنا نقدر نكمشه، لانه هذا صعب انه نقدر نكمشه، نحن ما بدنا اياه خلص، هلا ما عاد بدنا اياه، بدنا بس الروبوت الفضائي نحاول انه نجيبه، وبعد ان شاء الله خلص بنترك هي المقبرة وبنشوف مكان ثاني. شو رايك يا اسمر؟ هيك تمام. ولا نحاول نعمل له كمين نقدر نكمشه؟ ما بتوقع انه رح نعمل له كمين، ما عم نقدر نكمشه يعني يا مغامرين. اسمر عم يشوفوا، اسمر مثل ما بتعرفوا انه ايوه فهمتوا علي، فلما اسمر عم يروح عم يشوفه، انا ما عم شوفه، ما عم بقدر اكمشه، ولما اجيت لاكمشه مثل ما شفتوا كلياتكم اني انا غبت عن الوعي. فاليوم ان شاء الله المغامرة حتكون جدا خطيرة ونقدر نبحث عن الروبوت الفضائي. فيا مغامرين وصلوا لنا هذا الفيديو لل 200,000، واللي مشترك فجر تفجير زر الاحمر اشتراك حتى توصلكم جميع مغامراتي. هيا بنا يا ابطال لننطلق الى المغامرة، يلا. فيا مغامرين هلا ان شاء الله انا واسمر، اسمر موجود معي اليوم وسارق لي طاقيتي كمان تبع الملك لابسها. لا ما بدي، مو محلق جديد لاني حارق انا فما بدي احطها. فيا مغامرين هلا ان شاء الله رح ننطلق. اول شيء خليني نرجع السيارة مشان هاد ما يحس علينا، لانه انا متاكد مليون بالمية انه هو موجود هون القزم الشيطاني وعم يتواجد دائما بهذا المكان. فهلا ان شاء الله رح ننطلق انا واسمر ونتسلل ونشوف شو رح يصير معنا. اسمر تخيل تخيل يسرق، تخيل يسرق السيارة. مين؟ هذا شو اسمه؟ لك شو يسرق السيارة؟ والله والله تخيل، لك السيارة المفاتيح بجيبتي شلون بده يسرقون؟ يعني شو اهبل انت؟ ممكن اذا استعان بالجن بيقدر يسرقها للسيارة، المهم مو مهم هلا السيارة، المهم انه نرجع للسيارة وبعدها ان شاء الله نتقدم. مثل ما شفتوا المسافة ورانا هنيك لعند القزم الشيطاني مو بعيدة كثير. اسمر في واحد، شو؟ والله العظيم. وين؟ اقسم بالله في واحد، في حدا؟ في حدا والله، في شافوا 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 شافوا، في حدا. وينه وينه؟ تعال تعال تعال، وقف لك وقف. اسمر اسمر رجع رجع لعندي، لك اسمر والله في حدا، لك رجع لعندي، تعال لعندي لهون، تعال لا تروح لعنده اسمر. يا مغامرين والله في حدا هون، لك نحن بدنا نكمشه. لك اسمر دقوا دقوا. وينه؟ يا اي والله اي والله في حدا، اي والله شوفوا شوفوا، تعال تعال اسمر اسمر، هذا الروبوت معه. تعال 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 تعال، استنى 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 استنى، خليني احط الكاميرا هون على السيارة. اسمر انزل انا لتحت. ايه انزل لتحت انا وانت تضل هون ولا شلون؟ انا لا راح اضل هون، انا ذيك المرة نزلت انا مشان ما شو اسمه، انت انزل تحت. لا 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 اسمع، معناها بتاخذ الكاميرا بتصورني وبننطلق لتحت، شو رايك؟ تمام يلا يلا يا ابطال يا مغامرين. فهلا يا مغامرين اول شغله انا بدي اعملها، خليني ارجع السيارة بما انه اسمر موجود برا، مشان في حال صار شيء لا سمح الله ما يقدر هذا القزم يشوفنا. تمام هلا انا رح بس خليني ارجع السيارة. ارجع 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 ارجع، خليك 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 برا اسمر، خليك خليك برا. تمام هيك 100%. خليني احاول بس اقدر ارجع لصفة هون. بسم الله، نحن بمكان جدا خطير والله العظيم يا مغامرين، مكان كتير خطير. خلي السيارة هيك بهالمكان هاد. تمام 100% هيك صارت. هلا رح طفي السيارة، رح اخذ المفتاح وانزل منه لانه صار القزم الشيطاني مقابلنا هنيك بالضبط. تمام هلا رح احاول انزل. هلا طفيت السيارة. هلا يا مغامرين، اسمر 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 شبك، يلا اسمع، في واحد جوا مش وين؟ في واحد جوا هنيك. طب انا كنت عم صف السيارة، استنى احط الجهاز وندخل انا وياك. في صوت كلاب. امسك امسك، صورني صورني اسمر وانتبه التسجيل. خلينا ننزل يلا. عم تسجل من الكاميرا؟ ايه عم تسجل شغالة. كلاب، صار كلاب، صار كلاب، في صوت كلاب. ايه والله اسمع، والدنيا مغرب، الدنيا مغرب يعني عند هلا حضور الشياطين والجن هون. انتبه، وين كان اسمر؟ وين؟ هونيك جوا جوا هونيك. اي والله العظيم ليك وينه، ليك وينه عم يبين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاول لا تحرك ايدك كثير. بس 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 كشفناه كشفناه اسمر، كشفناه. انتبه والله كشفناه. قرب قرب. تخبى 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 تخبى، شاف تخبى تخبى، شافنا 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 والله العظيم شافنا. انت شايفه؟ صوره صوره. ايه حاول حاول تصور لهم اياه. لك لك طلع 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 من هونيك وحياة الله. ليكو ليكو. شايف قسما بالله. تعال تعال. باي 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 ماشي ماشي. والله العظيم عم يتحرك ورا القبر، ابصر شو عم يعمل، قاعد عم يساوي شيء، عم يساوي شيء. بدنا نحن ما يحل اسمر، ما بدنا اياه. انت بس اعرف اسمه، اعرف اسمه. ليكو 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 عم يشوفنا، عم يشوفنا، انتبه عم يشوفنا. ها بدنا نحاول نكمشه، اذا ما قدرنا نكمشه بنشوف الروبوت وين حاطه. تعال. تمام. يا اسمر اسمر حزر شو شفت نزيل، حزر شو شفت، قسما بالله. لك الروبوت، الروبوت لك وينه؟ معه؟ اي والله معه، قاعد مدري شو عم يساوي فيه هيك. لك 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 سامع صوته والله، عم يصيح عم يصيح عم يصيح، معناه شافنا شافنا. تعال عم يصيح، ايوه جو جو. هي اللي موجود هونيك خليك عندك، خليك. هي اللي موجود هون كمستك، واقف عندك، واقف عندك كمستك، بسم الله، واقف عندك كمستك، بسم الله كمسته كمسته يا اسمر. يا جيبوا جيبوا جيبوا، امسكوا امسكوا. بسم الله انتبه يا اسمر انتبه، كمسته كمسته كمسته، ليكو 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 كمسته، بسم الله. اسمر اسمر شو صار لك يا اسمر؟ يا اسمر بسم الله شو صار لك؟ كمسته لك ليكو، لك اسمر اصحى، لك اسمر اصحى اصحى، كمسته، بسم الله الرحمن الرحيم. رح اترك الكاميرا هون. قوم قوم اسمر عم يصرخ، ليكو ليكو عم يصرخ هون. ظهري. قوم شيلوا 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 عم يصرخ اسمر، بسرعة بسرعة شيلوا معي شيلوا معي. يلا بسم الله. انتبه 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 انتبه. خاف يا زيني. اتركوا عليك انت. انا كامشو، تعالوا هون ولك، تعالوا هون انا كامشو. عم يهجم عم يهجم. رح اضربه. لا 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 امسكوه امسكوه امسكوه. يا ظهري يا ملعون. والله العظيم يا مغامرين، والله عم يضربه، والله العظيم عم يضربه يا مغامرين، والله عم يضربه عم يضربه، والله عم يضربه. شالوا انصاري، شالوا يا مغامرين، شوفوا والله شالوا شالوا والله شالوا يا مغامرين. بسم الله، وين الروبوت؟ وين الروبوت؟ وين الروبوت؟ بسم الله الرحمن الرحيم يا مغامرين، والله العظيم انصاري شالوا، ضربنا القزم والله مسكناه يا مغامرين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله. شوفوا يا مغامرين، بسم الله، خلينا خلينا، بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا يا مغامرين شالوا، والله شالوا شالوا يا مغامرين، والله العظيم انصاري شالوا، والله شالوا يا مغامرين. انصاري شال القزم على ظهره طلع برا. يلا جيتك يلا جيتك جيتك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ليكوا الروبوت معي يا مغامرين، الروبوت معي والله العظيم. شوفوا شوفوا يا مغامرين الروبوت معي. بسم الله الرحمن الرحيم. راح يحطه بالسيارة انصاري. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا يا مغامرين انصاري عم يضربه، شوفوا انصاري عم يضربه يا مغامرين، والله عم يضربه بالسيارة. شوفوا شوفوا عم يضربه انصاري والله. شوف سكر سكر سكرت عليه، بس عليه؟ موجود جوا، هو موجود جوا والله العظيم. استنى استنى لأقفل السيارة قبل ما يطلع، بس قفلتها قفلتها. اسمر ليكو ليكو تعال صور تعال، صار موجود جوا، الله لا يوفقه عم يصرخ. مين هاد؟ فوت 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 لك مين هاد؟ عنده فوت عنده اكله. لك اسمر دقيقة دقيقة، لك لا يكون هاد حدا جاي عم يزور المقبرة. ما بعرف، لك مثل صوت البنت، انا ما بعرف كانه بنت. بس شو اسمه بيد الروبوت كان؟ بيد الروبوت. اي والله معناها هذا هو القزم، معناها هذا هو القزم. انا شفت واحد له اعظام اعظام بس اعظام. بسم الله يقول لك عم يدق عم يدق عم يدق الباب، عم يدق. اسمر اسمر اتركه اتركه، ما بيقدر يفتح، ما بيقدر، السيارة مقفلها. في واحد عم بيجي عم بيجي. وينه؟ 15 واحد عم بيجي. يا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. مين هدول؟ اسمر تعال تعال عندي، تعال اسمر تعال، هدول جماعته جماعته الجن. الروبوت انت شفته؟ ايه هون هون الروبوت. روح روح جيبه، روح جيبه بسرعة، بيسحبوني. لك روح لا تخاف، روح انا معك هون، روح بس خليني افتح لهذا لشوف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. وينه؟ بسم الله بسم الله بسم الله، انت مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، يا بسم الله بسم الله. اسمر بسرعة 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 جيب الروبوت، جربه، حطه حطه بطبون السيارة، بطبون السيارة بسرعة بسرعة. افتح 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 افتح. الحمد لله جبنا الروبوت، بسرعة ضبه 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 بالسيارة. سكر، اطلع اطلع قدام، اطلع قدام، بسم الله اطلع قدام اطلع. اسمر لك دقيقة، نحن حاطينه معنا ورا هون. انا حمسكه، انا المفروض امسكه انا. لازم نحطه بالطبون، تعال صورني، لازم نحطه بالطبون. اكيد تقدر تشيله؟ ايه بحث. تقدر. افتح الطبون اول شيء، افتح طبون السيارة، افتح طبون السيارة، شيله وحطه بسرعة، شيله وحطه بقلب الطبون، حطه بقلب الطبون بسرعة يا اسمر، بسرعة بسرعة. فتحت لك، انتبه انتبه انتبه، عم يصرخ عم يصرخ، بسرعة بسرعة اسمر، شيله شيله شيله، حطه بالطبون بسرعة بسرعة. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. حطه حطه بالطبون، سكر سكر عليه سكر. استنى لاشوفه اذا هو هون. بسم الله. هي انت هون؟ هو انت هون؟ عليكم عم يصرخ عم يصرخ. اطلع اطلع عم يجي والله، عم يجي عم يجي. بسرعة بسرعة بسرعة، هجموا هجموا. اطلع اطلع، خلينا نشد فيه بسرعة اسمر، بسرعة. بسم الله الرحمن، بسرعة شغل شغل. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يصرخ عم يصرخ عم يصرخ. بسم الله خلينا نشد. بعد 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 يا مغامرين، ما رح نقدر نضل كامشين الكاميرا لانه خطفناه، نحن شلناه لهاد الكائن شو اسمه القزم الشيطاني. الله عم يجوا عم يجوا والله عم يجوا. بسم الله عم يجوا عم يجوا عم يجوا، في حدا معه شياطين. يا مغامرين هلا رح نحاول نحن نسكر الكاميرا لحتى نقدر نطلع من المقبرة ونرجع لكم يا ابطال. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. هلا يا مغامرين رح نفتح لانه كثير صار عرق وشوب. هلا رح ننطلق. بسم الله عم يضرب عم يضرب عم يضرب عم يضرب. صاري هلا وين نروح؟ رح يحبس عندك البيت وين حطوه ده؟ شلون؟ على البيت، حطه على البيت عندك بيأذي البيت. لا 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 لا، شو اخذه على البيت يا مجنون؟ انا عندي اماكن كثير بقدر اخذه عليها. عم يضرب. هدي هدي. بسم الله رح ننطلق. حط السيارة. صار عم يجوا، صار عم يجوا. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يجوا عم يجوا. خلينا نحط وضع سبور. عم يصرخ عم يصرخ عم يصرخ. بسم الله بسم الله. خلينا ننطلق. رح ننطلق. انتبه الكاميرا بايدي انا لا نعمل حادث. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم السرعة صارت 120 بقلب المقبرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله. خليني نلف من هون. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نحاول نطلع من المقبرة بأقصى سرعة. يا طجة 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 كبيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله قدرنا نخطفه يا مغامرين. الحمد لله. عم يصرخ عم يصرخ. اسمر انزل انزل اضربه كم ضربة، انزل اضربه كم ضربة بسرعة بسرعة. اضربه لا ترحمه. بسرعة افتح الطبون اضربه اضربه خليه يسكت اضربه. بسم الله. سكر سكر الطبون، سكر سكر. اطلع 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 بسرعة. عم يصرخ. روح روح يلا نقول يا رب. شغل شغل السيارة. بسم الله يلا. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا مغامرين فورا فورا على السجن فورا. لا لا على السجن، عندي اماكن سرية بدنا نخبي لها حتى يعترف. ليعترف لنا بكثير شغلات يا مغامرين. رح نطلع من المقبرة وبعدها بنرجع لكم باقصى سرعة ان شاء الله. عم يطلع عم يطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. بسرعة وصلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلنا وصلنا. ها وصلنا يا مغامرين. وصلنا بسرعة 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 على البيت، على البيت هذا. ها عم يضرب عم يضرب عم يضرب بسرعة يا مغامرين. هلا رح نحطه بقلب هذا البيت مثل ما شايفين. شايفين هذا البيت هلا رح احطه بقلبه. اسمر نزل، اسمر بسرعة بسرعة. دقيقة دقيقة دقيقة، وقف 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 بس لصف السيارة هون. هلا رح ندخله لقلب هذا البيت، رح نحطه هون من هون لبكرة لانه صارت الدنيا ليل، وبكره ان شاء الله بنشوف شو رح نعمل فيه. اسمر ليكم مثل ما شايفين نحن عند المقبرة عند التوابيت يا مغامرين، بتعرفوا التوابيت؟ يلا اسمر حاول تنزله بسرعة بسرعة، في هوا. افتح افتح افتح، نزله نزله نزله، حطه عند البيت بسرعة لثبت الكاميرا هون انا. بسرعة اسمر بسرعة نزله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مغامرين هلا نزلوا مثل ما شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. اخذوا اخذوا اخذوا، فوتوا على البيت، والله فوتوا على البيت. رح نروح شوف شو عم يسوي فيه. ما بعرف اذا انتم سامعيننا من صوت الهواء. بسم الله، ما بعرف اذا انتم سامعيننا من صوت الهواء. اسمر اسمر فوتوا فوتوا لجوا، خلاع على الباب الجواني وفوتوا، خلاع على الباب الجواني وفوتوا. شو وينه وينه؟ حطيته؟ ايه ليكو ليكو. بسم الله، كمشوا كمشوا بسرعة، كمشوا كمشوا. حاول تربطه اسمر اسمر اسمر، حاول تربطه، صوت الهواء كثير عالي بسرعة. يلا استنى استنى استنى، رح احط الكاميرا. اي والله بدي ساعده يا مغامرين، دقيقة بس لساعده. ربطه ربطه. اضربه اضربه. بس بس ربطه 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 ربطه. ايش ايش اضربه عليه يطيح يطيح. اضربه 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 اضربه. بس بس اسمر اسمر بسرعة بسرعة اسمر بسرعة بسرعة لحدا يشوفنا. طب بس تمام تمام اتركه، حط حط عليه، حط عليه شيء. هذيك هذيك حبلة، هذيك حبلة، حبلة صغيرة. طب خلص انطرحها انطرحها انطرحها. معلش اربطه ليروح يصحى، بعدين بيصحى يا اهبل. بسرعة بسرعة. هي الحمد لله ربطناه يا مغامرين، صار جوا هلا من جهة البيت الجوانية. اسمر اسمر بسرعة لحدا يجي يا مغامرين، نحن موضوعنا كثير خطير لا سمح الله ان اجى حدا. بسرعة بسرعة تعال، اطلع اطلع اسمر، اطلع اطلع بسرعة والله العظيم، بسرعة بسرعة. الحمد لله. وين شغل شغل، وين المفتاح؟ اشتغلت تمام. هلا رح ننطلق يا مغامرين. هلا نحن ماشيين، اعطيني هاد. بسم الله. تمام. وينه طلع؟ في خيال عم يجي وينه؟ في خيال عم يجي. وين الخيال؟ والله ماني شايف شيء. انت روح انت روح، انا راح اضل هون. وين تضل هون اسمر؟ شلون بدك تضل عنده؟ ماشي. لك يا مجنون شلون بدك تضل؟ لك اسمر ما بصير تضل عنده، ليروح يسحرك يا اسمر، ليروح يسحرك او يعمل لك شيء يا مجنون. شلون بدك تضل عنده؟ شو الشغلة هيك؟ ما فينك انت عنده؟ لك شلون اسمر لا سمح الله يروح هذا يصحى يعمل لك شيء. انا لما اكون معك يعني نص مصيبة، بس انت لحالك. شو بك اسمر؟ شو رايك نحطه بالتابوت ونسكر عليه؟ ما بدي اذا انا طرحته طرحته طرحته، ضربته ضربه قوية إيه؟ بالحجر. ايه بس انصاري ايش رايك؟ نضل هون او لك اسمر؟ لا لا يكون مات او صار له شيء، الله لا يوفقك. ما صوت بس في خيال. خيال وين خيال؟ هذا بيستعين بالجن اسمر، بيستعين بالجن يا اسمر. اسمر عتمت عتمت عتمت، صارت الدنيا والله صارت الدنيا ليل. ليك ولو مو حاط فلاش انا يا مغامرين طلعوا شلون الجو. شوفوا والله الدنيا عتمت. اسمر تروح؟ روح روح، اتركه اتركه، خلص اتركه مثل ما عم اقول لك. بس ليك ليك اسمع مني، هذا بيجي بكره. اسمر اسمر اسمع مني، اسمع، شفت الحبل اللي انا قلت لك هي الصغيرة؟ ايه، روح اربطه فيها وتعال بسرعة لعندي بسرعة، انا راح اطفي السيارة هون مشان اذا صار لك شيء اقدر اشوفك. بسرعة اسمر بسرعة، ارقد ارقد، حط عليه الحبل، اربطه اربطه. يا مغامرين مثل ما شايفين، ما بعرف اذا عم تسمعوني من صوت الهواء، الدنيا صارت كثير ليل. شوفوا قاعدين بالسيارة، ما لا تسمعوني اذا انا برا، خليني هيك جوا. هي اسمر راح يربطه. بسم الله الرحمن، نحن داخل المقبرة يا مغامرين وبوقت ليل. اطلعوا شوفوا القبر قديش بعيد عني، هي القبور، اطلعوا القبور، شايفين؟ ليكو هي كلياتها قبور. شوفوا هذا المكان نفسه اللي نحن بنصور فيه التوابيت يا مغامرين. تعالوا لفرجيكم اياه، تعالوا لبين ما اسمر يربطه. اسمر انتبه، شبك اسمر، شو شو في؟ ما عم بسمعك من صوت الهواء. بسم الله، شبك اسمر، تعال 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 بسرعة لعندي، تعال تعال لعندي بسرعة. هون هون انا، هون هون السيارة هون، تعال بسرعة اسمر، اسمر بسرعة بسرعة، اطلع اطلع اطلع. شو صار شو صار؟ ربطته؟ في عنده اثنين، عنده اثنين شخصين. لك مين هدول اثنين شخصين؟ الله اكبر. طب لا يفكوه لا يفكوه يا اسمر. روح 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 روح. بسم الله الرحمن الرحيم. روح روح روح، يلا روح يا مغامرين، بنرجع لكم بس لنطلع من هي المقبرة، لأنه هي المقبرة كثير خطيرة. يلا يا أبطال. بسم الله اسمر، ما والله العظيم انا يا إلهي، شو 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 هدول الاثنين اللي عم عتمت عتمت، شوف صار الدنيا ليل. اي والله العظيم اطلعوا يا مغامرين، شوفوا نحن مشغلين الإضاءة هون ومشغلين بكل مكان. شوفوا شايفين الدنيا ليل ونحن بنص المقبرة. اسمر روح روح، رح فرجيكم يا مغامرين. شوفوا المقبرة، شوفوا يا مغامرين مثل ما شايفين، طلعوا المقبرة، هي القبور كلياتها. طلعوا، شايفين؟ ليكوا حتى القمر، القمر طالع، رح فرجيكم اياه. طلعوا على القمر لانه الدنيا صارت ليل. فهلا يا مغامرين نحن شوف شو رح نعمل. صار في حدا بيجي. وينه؟ ليكو ليكو. بسم الله، الله لا يوفقك. ليكو وينه؟ من جنب الباب. والله ماني شايف حدا. عم بتنوع علي. بسم الله اسمر، انت عم تتخيل، انت ملموس. بسم الله بسم الله، انت ملموس بالجن. بسم الله، في حدا عم يخبط بالسيارة. الله اكبر. اسمر وحياة الله في حدا عم يخبط بالسيارة. الله اكبر. في حدا بالطابون الوراني، استنى استنى نشوفه. لعما مو نحن ربطناه. بسم الله الرحمن الرحيم، لعما ما نحن ربطناه. يا الله افتح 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 اسمر بسرعة، افتح الطابون الوراني. شو في؟ في واحد. يا بسم الله، مين هاد؟ مين هاد؟ افتح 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 مرة ثانية، افتح لنشوف، افتح لتكون انت عم تتخيل اسمر. بعد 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 بعد. وينه؟ راح، اختفى. يا راح. مين هاد؟ والله العظيم انا ما شفت حدا. اسمر انت شفت حدا؟ يا بسم الله، هذا الجن، الجن عم يساعدوه اسمر، الجن عم يساعدوه. اطلع بالسيارة خلينا ننطلق. الجن يا مغامرين عم يساعدوه، عم يساعدوه لهاد. والله في خيالات. لا هلا انا نظامي انا شفتها. شغل السيارة، ما عاد اشتغلت، ما عاد اشتغلت، ما اشتغلت، اشتغلت الحمد لله. بسم الله بسرعة يا مغامرين. هلا هيك انتهى الفيديو، ما عاد فينا نخاطر بحياتنا اكثر من هيك. نحن بنص المقبرة مثل ما شايفين، طلعوا المقبرة. ان شاء الله بتشوفونا بفيديو بكره شو رح نعمل فيه لهاد اذا كان لساته موجود. اسمر انت ربطته تربيط منيح؟ بالله عليك ربطته تربيط منيح. والله ربطته انا على راسه بحجره، طرح يعني. إيه ربطته طرح يعني قصده غمي يعني غاب عن الوعي. تمام، وربطته بعد ما قلت لك اربطه؟ إيه لكن يعني ما رح يفلت، ما رح يفلت. بس انا شفت اثنين عم يجوا عليه، اثنين عم يجوا عليه. شفت المقبرة التحتانيه؟ ايه عم يطلعوا عليه طلوع، عم يزحف زحف اثنين اسود. تمام يا مغامرين، لكم شغله بس. انا اسمر ايام بخايل، هو عم يقول لي انه هو عم يشوف اثنين. دقيقة شوي بس، خايف يسمعني يا مغامرين. اسمر دائما بيتخايل وبيقول لي انه هو عم يشوف لانه هو ملموس بالجن، فانا مشان هيك ما برد عليه اذا عم يقول لي عم شوف اثنين. بس انا الشيء اللي هلا شفته والله العظيم يا مغامرين جد شيء مرعب بقلب هالمقبره. طلعوا طلعوا شوفوا شوفوا الدنيا عتمة، طلعوا شايفين القبور. انا شفت خيالات جد، هي شفتها بعيوني. فهلا رح انطلق وبكره ان شاء الله بنشوف شو رح نعمل فيه لهاد بعد ما نرجع اذا لقيناه موجود، ان شاء الله ما يكون هرب. يلا يا مغامرين، الى اللقاء بمغامره جديدة. سلام يا أبطال.